أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز سامعین، آج انشاءاللہ تعالی تشہد مکمل سیکھیں گے. تشہد التحیات للہ والصلوات والطیبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله التحيات لله التحيات لله والصلوات والطيبات. والصلوات والطيبات. والصلوات والطيبات. السلام عليك السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي أيها النبي ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. السلام علينا السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. وعلى عباد الله الصالحين. وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله
إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صدق الله العظيم.